13 بيقول لي عندي an electric motor the resistance of its coil is 5 ohm connected to a source of EMF 200 volt. فديت طبعا constant اسميها E 200 volt. An electric current passes in it when its rotation becomes uniform. Its intensity is 10 ampere. يبقى الكرنت ب 10 امبير لما تبقى الروتيشن يونيفورم. اول حاجه بيقول لي عايز الانتنسيتي بتاعت الالكتريك كرنت at beginning of rotation. هو انا عارف ان الكرنت المفروض هيبقى ايكوال الاي بتاعت الباتري ماينس الباكورد انديوسد ام اف اوفر ار. عند البيجيننج اوف روتيشن الكويل لسه ما بيلفش، هل هيبقى فيه باكورد انديوسد ام اف؟ لا. فساعتها بنقول ان ديت اسمها اي نود اللي هي عند تايم زيرو، يعني اللي هو لسه عند بدايه الروتيشن، هتبقى ايكوال اي اوفر ار على طول من غير الباكورد. فيها مشكله؟ يبقى عند بدايه الروتيشن لسه ما ظهرش الباكورد، فيبقى الكرنت عند البدايه بيبقى اي اوفر ار على طول. يبقى هيبقى ايكوال 200 اوفر 5. يبقى الاي عند بدايه الروتيشن هتبقى 40 امبير. في بي بيقول لي عايز الباكورد انديوز ام اف. الباكورد انديوز ام اف لما الكويل يلف، يبقى هعمل ان اي ماينس الانديوز ام اف في الباكورد ايكوال اي في ار. الاي ب 200، الباكورد ما اعرفوش، الاي بكام؟ ب 10 بقى اللي هو بعد ما لف وبعد ما بقى يونيفورم، ملتبلاي ال 5 دي هتبقى ب 50. هودي ال 50 بالنيجاتيف والباكورد هتبقى بالبوزيتيف، يبقى الانديوز دي ماف في الباكورد هتبقى 200 minus 50 هتطلع 150 volt. The resistance which is connected to its coil in series, then it is removed to make the current lowers at the beginning to 10 ampere. يعني ايه الكلام دوت؟ هو في البدايه الكرنت بكام؟ عند البيجيننج ب 40. عشان اقلل الكرنت هو بيقل بالباكورد انديوسد ماف بعد الروتيشن. هنا مفيش روتيشن، هو عايز يقلله بالريزيستنس، يبقى هيزود الريزيستنس دي بحيث ان هو يقلل مين؟ الكرنت. تمام؟ يبقى انا هحط ريزيستنس عشان اقلل الكرنت ل 10. يبقى انا هشتغل بالرول دوت عادي ان الاي في الار، بس الار المره دي هتبقى الار بتاع الكويل بلس ار ثانيه ان سيريز، هتبقى ايكوال الاي. يبقى هنا الاي ب 10، الار ب 5، ار اكسترنال دي اللي انا عايز اعرفها ايكوال الاي اللي هي 200. هنودي ال 10 بالديفايدد يبقى 5 بلس ار اكسترنال ايكوال 20. هودي ال 5 بالنيجاتيف يبقى الار اكسترنال ايكوال 15 اوم.